لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا مولاي يا ابن رسول الله، صلى الله عليك وعلى جدك وأبيك وأمك وأخيك والتسعة المعصومين من ذريتك وبنيك يا رحمة الله الواسعة، ويا باب نجاة الأمة، يا سيد الشهداء، يا مظلوم، يا غريب كربلاء. هل المحرم فاخلع حلة الطرب، والبس به حلل الأرزاق والكرب، واحرم وطف كعبة الأحزان منتحرا هدي السرور مدى الآباد والحقب، وعرف المشعر الأقصى جمار جوان، وحسر القلب بالتزفار واللهب، واقطع من النفس وانحر هدي شهوتها، وطف وحل ببيت الحزن والنصب، وقم بواجب حق الآل فيه لهم، وغز فيه رسول العجم والعربي، وعز حيدرة الهادي وفاطمة بنت الرسول بما قاساه من نصبي، وعز فيه الفتى الزاكي وعترته والرسل والدين والأملاك في الحجب، بما أصيبوا به في نسل فاطمة أهل المعالي وأهل الفخر والرتب، وقد أصيبوا بيوم الطف واقعة لم يحتملها نبي أو وصي نبي. غدا تجابوا زين العباد إلى أرض البلاء وأرض الكر والكرب، في فتية من بني الكرار حيدرة بيض الوجوه كرام الغر والحسب، قوم لهم شرف العليا من مضر ينميهم للمعالي أشرف النسب، وصفوة من كرام الناس قد ضربوا على المعالي قباب المجد بالطنب، زعيمهم سيد السادات من مضر ينميه إما نبي
أو وصي نبي ذاك الحسين أبي الضيم قائدهم، أكرم به من زعيم قائده وابي، حتى إذا حل في أرض البلاء غلت مراجل الحرب من طعن ومن لهب، قامت على ساقها الحرب الضروس ضحى، وأسفرت عن محيا حالك غضبي، فصادمتها ليوث الكر من مضر، شم العرانين من أهل ومن أين صحابي، هليت يا هلال المصايب هالعشية، ظلمها أنوارك دون غيرك منطفية، دون الأهل نشوف متغيرها أنوارك، تدهش البال وتكسر الخاطر أحوالك، متلوح لنا غير متغير جمالك، لازم تذكرنا بمصاب الغاضرية، قبلك علينا العام هل 11 هلال، متشعشعة أنوارهم وحلوين الأشكال، ولا رأينا هلال مثلك يدهش البال، دون الأهل لابسي ثياب الرزية، دون الأهل لازمت تزلزل الشيعة، وتذكر الكلب الذي ذبحه رضيعه، واللي كسر ظهره وقع يم الشريعة، مفضوخ راسه وعنوانات خفية، إن كان قصدك تخبر العالم ما يحتاج، ندري الأكبر قطعوا منه الأوداج، وندري الجاسم ماتنا ساعة بالزواج، وصباح عرسه خيمته ظلت خليه، وندري بعروس ابن الحسن جزت شعرها، وندري بعد بخضابها، وندري بمهرها، وندري بها حطت عزي في خدرها، الليل ومن الصبح فوق المطية، إنا لله وإنا إليه راجعون. نعم ماي بارد ثلج.
قال الله عز من قائل في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. أخبر الله جل وعلا في هذه الآية الشريفة عن عدد الأهلة. قال: إن عدة الشهور، وإنما تعبد المؤمنين بأن يجعلوا سنيهم على 12 شهرا، يوافق ذلك عدد الأهلة ومنازل القمر. قال: إن عدة الشهور، والشهر يتحقق ما بين الهلالين، الشهر المنصرم والشهر القادم، ما بينهم هذا ينقضي شهر. تعبدهم بأن يجعلوا سنيهم على هذه الأشهر، والشهر مأخوذ من شهرة الأمر لحاجة الناس إليه في معاملاتهم وعباداتهم، في صومهم وفطرهم وحجهم وعدد نسائهم ومحل ديونهم إلى غير ذلك من المصالح التي تتعلق بهذه الشهور. ولا عبرة بالأشهر العددية ولا الشمسية، بل بالقمرية الهلال. اثنا عشر شهرا في كتاب الله، جعل السنة بهذا الحاد لا تزيد ولا تنقص، كل ذلك لطفا منه بعباده. عند الله يعني في حكمه وقضائه. الله جل وعلا تعبد الناس بذلك. يوم خلق السماوات والأرض في كتاب الله، يعني فيما هو مكتوب على اللوح المحفوظ، وفيما أنزل في الكتب على الأنبياء مثل التوراة
والإنجيل والزبور وفي القرآن. 12 شهرا في كتاب الله في حكمه وقضائه. يوم خلق السماوات والأرض، يعني من يوم الذي خلق الله السماوات والأرضين، يعني أجرى في السماء الشمس والقمر، وبجريهما تصير الأيام. تطلع الشمس من جهة المشرق وتغيب من جهة المغرب، فينقضي يوم واحد ينعرف يعني. وهكذا 30 يوم أو أقل من ذلك 29 يوم، وأكثر الأشهر تكون 29 يوما. على الهلال يعني. ثم إن الله جل وعلا لما علم في ذلك من المصلحة للعباد جعل من هذه الأشهر 12 4 وسماها حرم. سماها حرم لأنه تعظم انتهاك الحرمات فيها أعظم من غيرها. وهذا حكم الله تعالى في الأوقات الشريفة والبقاع المقدسة. وأوقات يعني الله جل وعلا جعل مثل شهر رمضان، كما يقول رسول الله صلى الله عليه وآله في خطبته: شهر رمضان شهره أفضل الشهور، وأيامه أفضل الأيام، ولياليه أفضل الليالي، تستجاب فيه الدعاء، تكون فيه الطاعة مضاعفة، ثواب يعني الثواب يضاعف، كما يضاعف العذاب على أهل المعصية فيه. في اليوم الجمعة سيد الأيام، وفيه ساعة لا يوافقها عبد مؤمن سأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه. والبقاع كذلك، بقاع الله جل وعلا يحب أن يدعى فيها فيستجيب لمن دعاه. وأفضل بقعة هي بقعة كربلاء، وخاصة عند قبر الحسين عليه السلام، وهذا عوضا عن شهادة الحسين. الله جل وعلا عوضه بأن جعل الشفاء في تربته، والدعاء تحت قبته، والأئمة من ذريته. ومن زار الحسين عارفا بحقه، هذا من حق الحسين. حق الحسين بأنه إمام معصوم مفترض الطاعة مظلوم، قد قتل ظلما وعدوانا، وأن الأئمة من نسله من ذريته، فيستجاب الدعاء في تلك الأماكن المقدسة، ولا سيما عند قبة الحسين. رزقنا الله وإياكم زيارة الحسين. يؤيد ذلك ما روي عن أبي هاشم الجعفري قال: دخلت على الإمام علي الهادي عليه السلام يوما من الأيام، ووجدته يعني مريض، في يعني بعكة وحمى شديدة،
وهذه الحمى يعني السخونة هي أشد مراغض، بس هي ما أحد يسلم منها، وهي حظ كل مؤمن من النار. تجي حتى بغير سبب، يمكن الأمراض إليها أسباب، هذه من غير سبب. فقلت له: يا مولاي لم لا تتداوى؟ فقال: هذه الحمى لا ينفع فيها الدواء إلا أن تبعث، يعني تحصل رجل تبعثه إلى كربلاء ليدعو لي بالشفاء عند قبر جدي الحسين عليه السلام، الله جل وعلا يشفيني بحق الحسين عليه السلام، اللهم اشف كل مريض بحق الحسين. لأن الدواء هذا ما يمنع الداء، ولو كان الدواء يمنع الداء لما مات طبيب ولا ملك. أكو يعرف وإيش يروح حبتين بنادول ويكفي، حبايتين على قولة العراقي. لا، هذا سبب، وإلا الشافي هو الله جل وعلا، وإذا مرضت فهو يشفين، هو الشافي والمعافي. يقول: فخرجت مسرعا حتى أحصل واحد أبعثه إلى كربلاء، يعني من سامرة إلى كربلاء، يعني مسافة بعيدة بعد. رأيت في طريقي علي بن بلال، فأخبرته عن مرض الإمام، وأنه أمرني أن أبعث أحدا من شيعته يذهب إلى كربلاء يدعو الله له بالشفاء، فلم لا تكون أنت؟ قال: أنا أتشرف، حاضر، ممنوع. أستفيد من الجهتين، أني يعني استجبت لسيدي ومولاي الإمام وذهبت إلى زيارة الحسين، وهذه بعد ما مش أفضل منها، لكن ارجع إليه واسأله، قل له: كيف يدعو رجلا مثلي أنا؟ من هو أنا ومن أكون حتى أنا الذي يطرشني أروح أدعو له بالشفاء، وهو الإمام المعصوم، فدعاؤه لنفسه أفضل من دعائي له. قال: يعدل، أنا أرجع أشوف. فرجع أبو هاشم الجعفري قال لسيدي: رأيت علي بن بلال وهو يقول كذا وكذا، ويسألك كيف يعني تبعث رجلا مثله يدعو لك بالشفاء عند قبر الحسين، وأنت الإمام أنت إمام معصوم أيضا، وكلكم في الفضل سواء، فدعاؤك لنفسك أفضل من دعائه لك. قال: ارجع إليه وقل له: أما كان رسول الله صلى الله عليه وآله أفضل من البيت والحجر؟ فإنه يطوف بالبيت ويستلم الحجر ويلتثم الحجر، هو أفضل. وإن لله تعالى بقاع يحب أن يدعى فيها فيستجيب لمن دعا. منها 4 حرم، لأنه حرم فيها سفك الدماء مطلقا، وحرم فيها الظلم، وإن كان الظلم في كل وقت حرام إلا أن فيها أعظم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم، لأن الإنسان إذا ظلم أحد إنما ظلم نفسه. سيد هادي الشيخ هادي مال كربلاء
في كربلاء يقرأ في ماتم البحارنة في العراق، وليلة 11 يمثلون يعني حرق الخيام، وسوى واحد يتمثل عن عمر بن سعد يوم يقول احرقوا بيوت الظالمين، ويجيب هذاك القبس وشب النار. قال له يا ابن سعد انت ما حرقت خيم الحسين، انت حرقت نفسك، حرقت نفسك انت. فكانت العرب يعني ما عندهم شغل غير الغارات على بعضهم بعض والقتل والقتال، ما في شيء. فجعل الله تعالى تلك الأشهر حتى تعيقهم، وربما يؤدي ذلك إلى ترك القتال أصلا لإطفاء النائرة وانكسار الحمية. حتى لو واحد مثلا في شغل رايح مستنفي شغل واعترض إلى شيء وترك هذا الشغل يبرد. الله جل وعلا حكيم وبصير بالعباد. وهذه الأشهر واحد منها منفرد فرد واحد، وثلاثة متصلة متوالية. فأما المنفرد فهو شهر رجب المرجب يعني المعظم، وأما المتصلة الأشهر المتصلة أول هذه القعدة ذو القعدة، والثاني ذي الحجة، والثالث المحرم، وهو أشد حرمة من الأشهر الثلاثة. وكانوا يسمون الأشهر بالأزمنة التي تقع فيها، كما سمي شهر رمضان. لماذا سمي شهر رمضان؟ لأنه كان في شدة الحر وشدة حرارة الشمس، ومن حرارتها تقع على الرمل وتصير الرمضاء، فسمي رمضان. وقيل أنه اسم من أسماء الله. قال مجاهد لا تقل رمضان لأنك لا تدري ما رمضان، قل شهر رمضان. إلا أنه جاء الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وآله أنه قال من صام رمضان، ما قال شهر رمضان، ما يحتاج اختصار. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقيل سمي بذلك يعني شهر رمضان لأنه يرمض الذنوب، يعني يحرقها، ذنوب المؤمنين إذا يمر عليها شهر رمضان يحرقها، فسمي رمضان. وكذلك سمي ذي القعدة لأنه يقعد فيه عن القتال، سمي ذي الحجة لأنهم يؤدون فيه فريضة الحاج، وهكذا سمي شهر محرم شهر المحرم لأنه أشد حرمة من غيره من الشهور. وهكذا سمي ربيع الأول وربيع الثاني لأنه يعني تزهر فيه تنبت فيه الأشجار والأزهار. سمي جماد الأول والثاني لأنه يجمد فيه الماء من شدة البارد. منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، يعني الحساب الصحيح الذي الله جل وعلا تعبد العباد به، لا كما يفعله النسأة الذين يؤخرون ويقدمون. إذا أرادوا يواصلون القتال قالوا احنا الحين اعترض لنا هذا الشهر والشهر هذا حرام، نقاتل فيه ونخلي واحد مكانه، نخلي شهر مكانه
فهذا أعظم بعد. قال الله جل وعلا: إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم. إنما النسيء زيادة في الكفر لأنهم أحلوا ما حرم الله وحرموا ما أحل الله. الله قال لك مثلا صوم في شهر رمضان، هذا اللي يقولون يعني مثل النصارى واليهود كان مفروض عليهم بعد، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. صار في أيام الحر قالوا لا، إن آخره إلى أيام الربيع ونزيد عليها أيام. الله مو محتاج إليكم تزيدون عليه أيام، يقول لكم صوموا في هالأيام سواء كانت باردة أو حارة، طويلة أو قصيرة، إلا من كان مريضا أو على سفر. لا تأخر ولا تقدم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، يعني اجتمعوا كما يجتمعون عليكم المشركون المخالفون، يتجمعون من كل بلد ويجمعوا عليكم حتى لو في الأشهر الحرم. أنت جاي تدافع عن نفسك، أنت مو معتدي، حرام على الذي يعتدي. أما يجي واحد يهجم علي وأنا مكتف إيدي وساكت، ما يصير، حتى لو في الأشهر الحرم. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. النصرة الله ينصر المؤمنين على المشركين كما وعدهم، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الحاصل أن هذه الأشهر الأربعة معروفة عند حتى أهل الجاهلية، كانوا يقدسونها ويحترمونها، بحيث لو رأى أحد قاتل أبيه أو أخيه أو ولده في هذه الأشهر لم يهجه، ما يتعرض إلى شيء احتراما لهذه الأشهر. حتى قيل أو روي أن ضبة بن عركان كان له ابنان، عنده ولدين يعني، خرجا إلى سفر لهما ثم عاد، أحدهما اسمه سعد والثاني اسمه سعيد. رجع سعيد ولم يرجع معه أخوه سعد، فسأله أبوه: أين أخوك؟ فبكى: تبكي لماذا؟ فقال: يا أبتاه إني افتقدته في مكان كذا وكذا وبحثت عنه حتى آيست، ما حصلت، ما أدري ابتلعته الأرض أو اختطفه الطير، ما أدري. ورجعت فأخذته شفقة الآباء على الأبناء، فلم يستقر دون أن خرج مفتشا عن ابنه الهالك المفقود في الأشهر الحرم. شوف أي شهر من هذه الأشهر الحرم، وليس له همة إلا أن يرى ولده يشوفه. وعلى وصف أخيه قال في مكان كذا، وطلع عليه رجل من الجادة، وتعرف الناس يعني أطوار، شوف واحد كله ساكت ما يحكي، وواحد كله يلبي. هذا ما يعطي وجه.
هذا يتكلم كذا وكذا، قال شيخ فلان كذا وقال كذا، إلى أن مر بمكان فقال ذلك الرجل لضبة بن أركان، قال لي: ألا أخبرك إني رأيت في هذا المكان شابا صفته كذا وكذا وكذا، يعدد أوصاف ابنه، فأصغى إليه: هذه أوصاف ابني يعددها، زين، ما الذي صنعت معه؟ قال: قتلته. كأنه واحد ضارب برمح في قلبه. قال له: قتلته لماذا؟ قال: لا، لأنه رأيت عنده مال فسلبت ماله وسلاحه. شوفوا هذا السيف، هذا من سلاحه الذي أخذته. أخذ السيف، نظر إليه وإذا هو سيف ولده، عرف أن هذا حقيقة قاتل ولده، فلم يتمالك دون أن قتل ذلك الشخص، قتل أخذ ثاره، لكن ذكر بعد أن قتله أنه قتله في الشهر الحرام، فتأسف وتندم، عض يده ندما، قال: أنا ايش سويت؟ أخذ ثاري، لكن عاد في هالأشهر. ولما رجع إلى بلده وسمع عنه الناس لاموه وعذلوه وغضبوا عليه، فقال: لا تلوموني، ما خلى لي راي هذا، فلقد سبق السيف العاذل. هكذا كانت الأشهر حتى في أيام الجاهلية. ولذلك تسمع الإمام الرضا عليه السلام في مثل هذا اليوم كان يجلس العزاء على جده الحسين ويبكي، ومعه جماعة من الشيعة منهم إبراهيم بن محمود، يقول وهو يبكي سلام الله عليه: إن المحرم شهر كان أهل الجاهلية فيما مضى يحرمون فيه الظلم والقتال، فاستحلت فيه دماؤنا وهتكت فيه حرمتنا وسبيت فيه ذرارينا وأضرمت النار في مضاربنا وانتهب منها ثقلنا، ولم ترع لرسول الله فيه حرمة في أمرنا. ثم بكى وقال: إن يوم الحسين أقرح جفوننا وأذل عزيزنا بأرض كرب وبلاء، وأورثنا الكرب والبلاء إلى يوم الانقضاء. فعلى مثل الحسين فليبكي الباكون، فإن البكاء عليه يحط الذنوب العظام. ثم قال: كان أبي، يعني موسى بن جعفر عليه السلام، إذا دخل شهر المحرم لا يرى ضاحكا، وكانت الكآبة تهجم عليه من اليوم 11 إلى اليوم 10، فإذا كان ذلك اليوم كان يوم حزنه ومصيبته. وهكذا الإمام الصادق والأئمة وشيعتهم مثلهم، ولعل الخبر أشار إلى ذلك: شيعتنا منا خلقوا من فاضل طينتنا وعجنوا بنور ولايتنا، يصيبهم ما أصابنا، رضوا بنا أئمة ورضينا بهم شيعة، يحزنون لحزننا ويفرحون لفرحنا. وسئل الصادق عليه السلام: يا ابن رسول الله، إن الميت إذا مات أو القتيل إذا قتل إنما يجلسون للعزاء عليه بعد موته أو بعد قتله، ونراكم تجلسون
العزاء على الحسين عليه السلام من اليوم 11، وإنما قتل الحسين باليوم 10. وبكى الصادق عليه السلام وقال: اعلم أنه إذا هل هلال عاشوراء نشرت الملائكة ثوب الحسين على ذلك الهلال، فنراه وهو ممزق من ضربات السيوف وطعنات الرماح، مخضب بالدم، نراه نحن وشيعتنا بالبصيرة لا بالبصر، فتجري دموعنا. أيوا إماما أقبل علينا هلال عاشور بعزية، تبكي الليلة شيعتي محمد سوية، من عاينوا الهلال قالوا هل عاشور، وناحوا مثل نوح الحمام اللي بلوكو. حزني على الشبان ويا ذيك البدور، ظلوا ضحايا في برض الغادرية. هلال يحزن من يشوف ويهمل العين، وكل من ينظره يصرخ يلطم الخدين، ما كانه إلا مختضب من دم الحسين، متخضب بدموم من خير البرية. وفجعة الإسلام يوم هل الهلال، والله لشق الجيب وابكي بدمع همه، ما كان إلا هلال فوق الرمح ميال، يشبه هلال الشالته أولاد الدعية. هذا البدر في الفلك ربي ناصبنا، لكن راس حسين شالوه باسنه، ونزحوه عن جسمه ودمه سال منه، ودوه لأرض الشام للطاغي هدية. وإماما واحنا ما شفنا هلال متخضب بالدموم، ما ظنت إلا من غريب الدار معلوم، من هل شيعة ابو الحسن هاجت بها هموم، حطوا مآتمهم ونصبوا للعزية، نصبوا مآتمهم على من ظل مطروح، والراس شالوه العدا والدمع مسفوح، وزينب تعاين راس أخوها بالقنيل، ما كان إلا هلال فوق السمر. بعد إن شاء الله من بعد القراءة خاتمة الفاتحة يكسرونها، إن كان أحد يتفضل يروح يعني وياهم الآن يعني. ختام الفاتحة: اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم تقبل عزاءنا وارفع أعمالنا وضاعف حسناتنا، ومن أيدي الظلمة أن تصل إلينا، واكفنا ما أهمنا من أمر دنيانا وآخرتنا يا كريم، واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، لا سيما السيد حسن. اللهم
اغفر له وارحمه برحمتك، وأسكنه الفسيح من جنتك، واحشره مع من كان يتولاه من الأئمة الطاهرين، واخلف على عقبه في الغابرين، وعندك نحتسبه يا رب. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك وعلى أخيك أبي الفضل العباس، ساقي عطشائك وحاملي لوائك. السلام عليك وعلى ولديك العليين الشهيدين، السلام عليك وعلى اختك زينب ابنة أمير المؤمنين، السلام عليكم ساداتي، السلام على الأنصار الذين استشهدوا بين يديك وتحت لوائك. سيدي رزقنا الله في الدنيا زيارتكم، وفي الآخرة شفاعتكم والثبات على ولايتكم ساداتي وموالي جميعا، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا شمس الشموس وأنيس النفوس، أيها المدفون بأرض طوس. السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء وبعيد المدى، أيها السلطان يا علي بن موسى الرضا، أيها الراضي بالقدر والقضاء. السلام عليك وعلى أختك المعصومة. السلام عليكم ساداتي، رزقنا الله في الدنيا زيارتكم، وفي الآخرة شفاعتكم والثبات على ولايتكم ساداتي وموالي جميعا، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا حجة الله في أرضي، السلام عليك يا مولاي يا عين الله في خلقي، السلام عليك يا مولاي يا نور الله الذي يهتدي به المهتدون ويفرج به عن المؤمنين. السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان وخليفة الرحمن، إمامي وإمام الإنس والجان، سيدي الأمان الأمان، الغوث الغوث، العجل العجل. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها برحمتك يا أرحم الراحمين. ورحم الله من قرأ الفاتحة وأهدى ثوابها إلى روح السعيد السيد حسن، وإلى جميع الشهداء والعلماء والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة مع الصلوات. ماجورين إخواني، الآن الحاب يتوجه إلى المقبرة ختام الفاتحة الآن، تمام الفاتحة إن شاء الله. رحم الله من قرأ الفاتحة. القراءة عصر إن شاء الله الساعة 4:15، الشيخ حسن القيدوم. مأجورين جميعا.